بت جيراننا جميلة جمال ما عادي، مكسراني للدين، قدر ما حاولت أصلها ما قدرت، عيونها حقارة ودي سماحتها، لكن الليلة كتمت فيني إلا أصلها. تمام كيف يا أخي؟ أنا والله جاركم بيجاي، ساكن بيجاي والله. هنا ده أنا طبست يا أخ، خسرت الجميلة الغالية دي من حنكي ما دسيس، لكن مفترض في حالة زي دي ما أجي دغري كده عشان ما أطبزها يا أخ. السودانيين بيحبوا الكرم، خلاص نستغل الحاجة دي. يا أخي والله عطشان يا أخي، لو سمحتي بس ممكن تجيب لي مويه؟ لا لا يا أخ، دي طردة محترمة، أصلا ما توقعتها ولا في الحسابات ذاته، لكن برضو يا أخي أنا ما طبستها شديد كده، أنا أركب فيها مكنة هسه كده دقيقة. بالمناسبة أنت عارف إنه في فيروس حامل اليومين دي في الأزيار دي؟ وأنا امبارح والله العظيم نظفت الأزير بتاعكم ده ذاته بالمناسبة. بجد؟ أنت عارف الكلام ده؟ يا أخي أنا بالمناسبة جاركم ما جاي، وأزياركم دي ذاتها يعني مناي يعني اشتغلت الأزيار دي كلها في الحلة، عندي أجهزة في اللابات ونظفنا الحلة دي كلها من الفيروسات الحيمة دي في الأزيار دي. بالله أنت جارنا بجد؟ بس كده خلاص، أنا ما داير أي حاجة تانية، اتعرفت على الملاك الجميل ده، ولا حقول لها رقمك شنو ذاته عشان ما تقول لي خفيف فارغ. يا بنتي آية، أبوها جاء هسه لو شافني ما حيقول داري حنك وما عارف شنو. لا لا يا أخي، وهي ذاتها خايفة على نفسها مني. معاك ولا خلاص؟ ايش جوا؟ بعد كل مجهودي ده هي من الأول هناك ودتني الزير عشان كل الأمور تنتهي في السليم. يعني شوف، مهما بدي أراو معاك ما بتوريك ولا ذرة. بنات دي صعبات خلاص، طلعت ذاتها أذكى مني. I'm an albatross. I'm an albatross.